هذا احمد السلام، هذا رئيس الجمهورية المرشح تاعنا من بلديه سبدو، سي احمد، فنان artiste، نديروه رئيس والسلام. مش باين نديروا له كلمه، سي احمد. شوف يا شباب، على بالكم ما تسيبوش واحد من غيرنا. روحوا معايا، ما خصكم والو، ديركم la liberté totale، الا sauf حاجة اللي ممنوع، اللي ما يبغيهاش القانون، اللي ما نقدرش عليها. بغيت تشرب، بغيت تزهق، بغيت كيما تحب، دير واش بغيت. تبغي تصلي، الله يسهل عليك. تبغي الكباريات، ها الكباريات. دير كيما واش راك باغي، دبر راسك. هيا صحيح احمد. نحبكم يا شباب. نحبكم يا شعب. نحبكم يا شعب، نموت عليكم يا شعب. هيا احمد، وحدية. هيا. ايوه ايوه ايوه. After we gon' be the shaking me lately. Just one more click for me, baby.